ركبتك بتوجعك ومضايقاك، نفسك في تمرين واحد يسهلها لك ويبسطها لك ويعالجك من المشكله دي، بص محتاج كرسي. هقعد بالطريقه دي، بص قاعد كده باشا كده اهو، بص تعمل كده مرجحه بس كده. تعمل قد ايه؟ تعمل 10 دقايق. بعد ما نخلص ال 10 دقايق هترجع تاني تشد مشط رجلي عليا واثبت واطلع بيها لفوق، واحد اهو، انزل تاني اتنين، انزل تاني تلاته، 10 عدات و10 ثبات واشد مشط رجلي عليا. طيب بعديها بص ركبتي اهي، هزق بيها لتحت، هزق بيها واثبت 5 ثواني اهو، اتنين وازق 5 ثواني واشد مشط رجلي عليا. بعد ما اخلص التمرينين دول هرجع تاني اعمل الحركه دي 10 دقايق، اكرر يمين وشمال، 4 مجاميع يمين و4 مجاميع شمال. من اول اسبوع هتحس بفرق رهيب، هتعرف تصلي وهتعرف تركع وتسجد وهتبقى زي الفل. وما تنساش تدعي لي، ان احبكم في الله.